المقطع. 1000 تليفون نفس هذا لكم. الفايز الاول شربح ايفون 17 برو ماكس، الثاني مليون دينار، ثالث مصمم 500,000، رابع مصمم 500,000، والباقيين لحد ال1000 يربحوا كل واحد تليفون نفس هذا. 1000 تليفون هذا بس للمصممين، بالعدد اللي حيطلع بداخل جبسه بالجنة. بالاضافة شباب ركزوني، اقوى مصمم من 1 ل 11، الواحد ل 3، اقوى مصمم يربح سيارة 2025 من جبسه بالجنة، داخل جبسه بالجنة، اجمع حروفه بالجنة واربح سيارة 2025، 20 سيارة عندي، مو سيارة وسيارتين، كذلك 1000 دراجة موجودة، 1000 موبايل تجلس من حتى 1000 مال المصمم، يعني صار 2000 تليفون. بالاضافة عندنا 200 رحله للعمرة جبسه ابو جنة، بالاضافة عندنا 10,000 لعبه، بالاضافة عندنا بلايات ولابتوبات وتابات داخل جبسه ابو جنة، واللي صمم على هذا ويجيب مليون مشاهده هو هذا الموبايل. 1000 تليفون من هذا للمصممين، واول مصمم يربح ايفون 17 برو ماكس، ثاني مصمم مليون دينار، ثالث مصمم 500,000، والرابع 500، وباقي لحد 1000 كل واحد يربحون موبايل نفس هذا. تحياتنا لكل المصممين، حي الغيمه الثقيلة، وهاي اللونه خاطر عيونكم اجمل انواع البسكويت. مقطع 1000 تليفون نفس هذا لكم. الفايز الاول شربح ايفون 17 برو ماكس، الثاني مليون دينار، ثالث مصمم 500,000، رابع مصمم 500,000، والباقيين لحد ال1000 يربحوا كل واحد تليفون نفس هذا. 1000 تليفون هذا بس للمصممين، من عدد اللي حيطلع بداخل جبسه ابو الجنة. بالاضافة شباب ركزوني، اقوى مصمم من 1 ل 11، الواحد ل 3، اقوى مصمم يربح سيارة 2025 من جبسه ابو الجنة، داخل جبسه ابو الجنة، اجمع حروف ابو الجنة واربح سيارة 2025، 20 سيارة عندي، مو سيارة وسيارتين، كذلك 1000 دراجة موجود، 1000 موبايل بالجبس من عدد 1000 مال المصممين، يعني صار 2000 تليفون. بالاضافة عندنا 200 رحله للعمرة جبسه ابو جنة، بالاضافة عندنا 10,000 لعبه، بالاضافة عندنا بلايات ولابتوبات وتابات داخل جبسه ابو جنة، واللي صمم على هذا ويجيب مليون مشاهده هو هذا الموبايل. 1000 تليفون من هذا للمصممين، واول مصمم ايش يربح؟ ايفون 17 برو ماكس، ثاني مصمم مليون دينار، ثالث مصمم 500,000، والرابع 500، وباقي لحد 1000 كل واحد يربحون موبايل نفس هذا. تحياتنا لكل المصممين، حيوا الغيمه الثقيلة، وهاي اللونه خاطر عيونكم اجود انواع البسكويت.